كل يوم يظهر لنا قرد جديد يرتدي على صدره شريطا مكتوب عليه ملك أناقة بغداد. يابا مو كافي؟ مو كافي الأنيق؟ مو كافي الجميل؟ هي المسابقة تصير مرة بالسنة بكل العالم، أشو بالعراق عكس العالم، كل أسبوع مختارين بريصة جديد، كل أسبوع مختارين قرد جديد، وأناقة بغداد وملك جمال بغداد ووسيم بغداد وطويل بغداد وعريض بغداد. ليش؟ كل أسبوع جايبين لنا واحد جديد، واحد حاط الشريط على صدره وشال علاقه يوزع للفقرة وماخذ صور وياهم، ووحده رافعه ايدها هيك يعني بس اريد افتهم، مو كل سنة تصير، شو كل اسبوع دا تسووها؟ وشون شنو الشروط اللي دا تخليكم دا تختارون هالوجوه هاي؟ اشو لا خلقه ولا اخلاق ولا شكل، وشنو مستوى الثقافة حتى تختاروه؟ يا هو اللي قام يرشح؟ يا اناقة، واحد لابس لي فانيله مشجره، واحد لابس لي قاطه مشجر، واحد لابس لي شنو هالالوان وشنو هالاشكال، ترى والله عيب. كافي عاد.